يا شاي، يلا يا جماعة، شاي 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 شاي. مين بيحب الشاي؟ مين بده شاي؟ بلاش بلاش يا بلاش. شاي شاي شاي، تعالوا اشتروا شاي، يلا على الشاي. شاي بالصح، شاي بيطفي العطش، الشاي. مساء الخير، أنا اسمي هند جبري من سوريا، مقيمة الآن في هولندا. استضيفتني وبدي أشكرها كتير. وأنا كنت أعمل بسوريا، كنت أعمل في مسرح العرائس للطفل حتى يحس إنه هي فعلا شخصية حقيقية. الفن العرائس الناس بيفكروه سهل جدا، بس هو مو سهل أبدا. هو بدك تعطي هذا الجماد حياة، روح، حيوية. أنا حبيت العمل كتير وأعطيته كتير من روحي. أنا اسمي لولو، حب التيتا كتير، بسمع كلمتها وما بعذبها بنوم. ما بيقدر يشتغل كل الشغل لحاله. ليه؟ لأنه رجال كبير وأنا صبية حلوة كتير، وما بختير وما بتعب، ودائما دائما شاطرة. يلا خاطركم. شو؟ أنا بداية الأزمة خفت كتير على سوريا، وكأني رأيت اللي عم يصير هلأ أمام عيوني تبع بهذا العمر وهي الخبرة، ومرينا بمراحل فيها كتير صعوبات بسوريا، فأنا توقعت هي النتيجة وكنت عم ببكي بألم. الناس قتلت، البلد تدمرت، الناس تشردت. يعني أنا بالعمر 70 ليش بدي أطلع من بلدي؟ ليش بدي أتغرب وأنا بهالعمر؟ هل أنا ما بعود مواطنة سورية؟ هل أنا ما بعود بحب سوريا؟ طبعا لا. Het land op zichzelf, Syrië, dat is wel haar grote zorg. Voor haar was het heel duidelijk dat het gaat gebeuren en dat gaat heel veel bloed en het leven van mensen kosten. Nu heeft het op dit moment geen zin meer om te zeggen ik ben pro het regime of tegen het regime. Want het is alles zo chaos geworden en dat heeft heel veel bloed en tranen gekost.